أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نماز فجر کے بعد هو الحي القيوم. 100 بار پڑھیں۔ نماز ظہر کے بعد هو العلي العظيم. 100 بار پڑھیں۔ نماز عصر کے بعد هو الرحمن الرحيم. 100 بار پڑھیں۔ نماز مغرب کے بعد هو الغفور الرحيم. 100 بار پڑھیں۔ نماز عشاء کے بعد هو اللطيف الخبير. 100 بار پڑھیں۔